مولفكس، كان لونها أخضر ولا اللون تاعها أزرق. شكون يعرف السبب علاه؟ أنا يعني صراحة هذا اللون ما نرتاحلوش، والله أعلم. يعني كان أخضر ولا أزرق. يعني شوف الألوان، أزرق كيفاش كانت أخضر أصبحت زرقاء. اللي عنده معلومة حول سبب تغيير اللون يقول لي، وإن شاء الله ما يكونش اللي في بالي صح.